نعري رسالة نعري رسالة. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. That was a student of the madrasa with Muzammil reciting the Kalam of Allah subhanahu wa ta'ala. And the Hadith Sharif